اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سبحان الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا لا إله إلا الله الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه نرجع لا إله إلا الله قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في العشان وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.